السلام عليكم، مرحبا بكم جماعة مسافير immobilier. حاليا جماعة راني في تاسوس، جيتكم ب luxe villa انا نبيعو فيها. لمساحتها الاجمالية حتكون 250 متر مربع، المبنية فيها جماعة 170 متر مربع. هاد la villa جماعة عندها vue dégagée directement sur la mer. Même جماعة عندها deux façades soleil و la vue تاعها directement جماعة على بحر. المرافق الضرورية جماعة كل شيء راهو يتوفر في مدينة تاسوس جماعه. عندكم محلات، مساجد، عندكم المدارس، الاطوار الثلاثه، كل شيء راهو موجود. في هذا الفيديو جماعة نحاول نعطيكم بعض التفاصيل على هذا الدار ولا الفيلا، والباقي جماعة راح نشوفوه في الفيديو بالتفصيل الدقيق. نسبة الاشغال تاع هذا الفيلا جماعة راهي 99%. فيما يخص الوثائق تاع عندها وثائق عرفية، عندكم l'assainissement، électricité، الغاز، الماء، عندها ال bâche à eau، عندك حتى الكراج مين تستاسيوني la voiture. Bon، الاطلاله directement مباشرة على بحر تاسوست و même temps على جامعه تاسوست. تليق جماعة للاستثمار وتليق même temps للسكن. اللي عنده اهتمام فيما يخص هذا العقار هذا جماعة وقت مناسب باش يتواصل معنا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.